حجي سالم، اللهم صل على محمد وال محمد. هذا ابن عاجل الجنابي، هذا عاد للفريق طفر ورجع لنا. البارحة نشرنا محتاجين غرفتين الاثنين ساده اخوان. خابرني دكتور من اهل الحلة ما يقبل نذكر اسمه، الله يستر عليه بجاه هذا القاسم. حول لي مليونين اخويا دكتور، الغرفتين حسبهن ان الرجال ب1,800، زادن 200,000 دينار راح نسلمها للحداد ابو الشبابيك، عندنا بيت جاي نبني بيه وهم نوثق لك ال 200. احسب كذا 1,800 900 900. اتاكدوا من عندهم، جزاكم الله خير. الله يستر عليك دكتور ويشفيك شر بنادم ويحفظ عيالك بجاه باب الحوايج. سبحان الله، نشرت الخمس دقائق خابرني. الحمد لله هذول السادة ابو خيتين ان شاء الله، بخت جدهم وبخت القاسم الغريب. انوك علي كامل ما يشوف بس بالفلوس زين يوجد، وعلي بي سكر ما يشوف هو بس شو الفلوس ما ادري شلون يحسبها. والجوز بالواقف ياكله. الله يستر عليك دكتور، والله يعلي مقامك بجاه امير المؤمنين. مضبوطات 1,800. هسه ال 200 ان شاء الله روح للحداد هم نوثقن لك دكتورنا العزيز، لان هذا الخير جزاه الله خير وقع عنا 200. جزاك الله خير.